الخطوه اللي بعد كده ايه؟ هنركب الباك بليت بتاعتنا دي اللي احنا خلصناها على المذر بورد ونجرب. طيب قبل كده شركه زلمان قالت لنا انا مديها لكم قطعه اهيت، القطعه دي بتركبها كده، يعني القطعه دي انت بتحط الصواميل على ظهرها، يكون الجزء البارز منها لفوق كانك هتركبها في المذر بورد خلاص. تجيب القطعه دي تفك الجزء بتاع البلاستيك بتاعها عشان تبقى لازقه تلصق وتركبها. طبعا انا مش هفك لان انا معالج اي ام دي فمش هركبها هنا، يعني تركبها كده بعد ما تفك الورقه البيضاء. وبعدين في المعالجات القديمه اللي بتستخدم سوكت LGA 775 هتركب جزء من اللاصق ده، يعني هتجيب واحد تركبه هنا بعد ما يلزق وتجيب ده تفكه كده بحيث ان الباكج دي كلها تلزق في اسفل المذر بورد. اما في المعالجات الحديثه كور اي 7 واي 3 واي 5 هترمي دي خالص وتكتفي بهذا القدر. طيب احنا خلصنا اهو، تسيب دي مكانها زي ما هي كده اهو، وتجيب المذر بورد بتاعتك وتحاول انك انت تحطها فوقيها بالظبط كده اهو وكده اهو. اقدر اقول لكم من مكاني هنا انها راكبه فوقيها بالظبط. ليه؟ لاني شايف الصواميل بتاعتي شايفها من هنا، اتمنى ان انتوا تكونوا شايفينها انتوا كمان. طيب هنجيب بعد كده المشتت بتاعنا بالراحه، وطبعا ما تنسوش الثيرمال بيست المعجون. طبعا مش هحط معجون هنا لان الغرض التجربه مش التركيب النهائي. وهنيجي بالمشتت بتاعنا وهنركبه فوق اماكن المسامير بالظبط. وتجيب مثلا، انا هحاول اقرب الناحيه دي علشان نشوفها كده بنوع من الوضوح. لا انا كده هحرك بوظ الدنيا. وليكن كده هعمل ايه؟ هقوم جاي مركب المسمار كده اهو وبالمفك ركبه في المكان الثالث، ما ننساش. واربط، ما تربطش جامد، اربط اللي قصاده من الناحيه الثانيه المقابل ليه بالورد علشان تحافظ على توازن المشتت وتوزيعه على المذر بورد اثناء التركيب. كده وصلت الناحيه الثانيه. طيب بالنسبه للناحيه اللي قصاد حضراتكم دي هركب فيه الفتحه الثالثه، في برضه هنا 3 فتحات وان كانوا يعني مش ضيقين زي الناحيه الثانيه، مش محددين قوي. بعد ما حطينا المسمار هننزل كده ونربط بالراحه، وقلنا هنروح على الناحيه الثانيه قصاده بالورد اللي هي ثواني اوري لكم انا اقصد ايه في المذر بورد كده، واجي اركب المسمار اللي قصاده كده اهو واربط بالراحه. بسم الله. كده اقدر اقول لحضراتكم انه احنا ركبنا المشتت بشكل سليم 100% ان شاء الله. وده يبان لما نيجي نشيل. انا شايل المذر بورد من المشتت اهو، مفيش اي حاجه غريبه. طيب نيجي للمرحله اللي بعد كده، عاوز اركب المروحه. طبعا التوزيع الطبيعي للهواء هنا انه الهواء يجي من اتجاه الرمات يعدي في المشتت يطلع من هنا يروح للمروحه اللي ورا في الكيس عندك. لكن في بعض اللوحات الام بيبقى التركيب فيها غريب بعض الشيء، ومنها اللوحه اللي بين ايدينا دلوقتي، فايا يكن خلونا نكمل. طيب هنعمل ايه بعد كده؟ هنجيب المروحه بتاعتنا، مروحه زلمان 12 سم، وهنحاول نركبها. طبعا لك حريه الاختيار، ممكن تحط هنا المخدات الاسفنج اللي بتقلل من الاهتزازات والضوضاء، وممكن تشيلها، دي حاجه راجعه لحضرتك في الاخر. طيب هنجيب المروحه ونجيب معاها 2 كليب، اللي هو ده الرفيع اللي بنثبت بيه المراوح. هتثبت مروحتك الاول بالراحه كده، وتخلي الجزء اللي فيه السلك ده تخليه لتحت بحيث يتوصل بالمذر بورد بسهوله. وهتركب دي في مكانها بالراحه كده وتثبتها على مهلك. وبعدين تيجي هنا، شايف الكليب ده؟ اتمنى تكون الرؤيه واضحه. هتركبه كده الاول وتجيبه كده،
دين هو ساب من فوق، ماشي مش مشكلة كده اهو، وترجعه للمشتت كده. الكليب ركب تمام. نفس الطريقة هتركبه كده كده زي ما حضراتكم شايفين اهو، واللي تحت تركبه بنفس الطريقة كده وتشد مثلا. طرق متعددة لانك انت تركب الكليب بتاع المروحة كده. المروحة ركبت تمام. هتجيب الكيبل بتاعها اللي هو الاربعة بن اللي هو ده، وتدور على مكان كيبل الاربعة بن في البروسيسور في اللوحة عندك بتاع البروسيسور. هنيجي هنا في اللوحة دي هنلاقي مثلا انه مكان البن موجود ورا قدام حضراتكم هنا، ومكتوب عليه CPU fan. هتوصل كده بسم الله، انتهى كده. اقدر اقول لحضراتكم انه المروحة والمشتت تم تركيبهم بشكل سليم. نقول ان شاء الله 100%، والكمال لله وحده والعصمة للأنبياء والرسل. ده شكل عام للتركيب اهوت. ممكن تركب المروحة في الناحية التانية إذا شئت، ولكن ممكن ده يعمل تعارض مع الباور سبلاي زي ما حضراتكم شايفين. أتمنى أن تكون طريقة التركيب سهلة. أي تعليقات أو أي نقد بخصوص عملية التركيب وطريقة الشرح مرحب بها دوما إن شاء الله وبصدر رحب. أخوكم محمد الجوهري، منتديات عرب هاردوير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.